Déjà شكون ستاد نيوز هذوما؟ موقع. موقع. هذا c'est page و c'est حنا هاد la capture page فيسبوك. دوك حنا دوك كي تشوف هكذايا، اين الناس حبت تقيس بارادو، les arbitres بارادو، الاخر زطشي كذا، او دوكا خرج الرئيس هو المسؤول الاول. واش déclara؟ c'est pas c'est pratiquement كاع واش le contraire. نشوف باللي بالك حاجة مليحه، هادو اللاعبين راح تستفاد بهم الجزائر، هادو تاع l'académie هذه. كانوا في صفاء خميس مليانه. وراهم من تماك، بارك الله فيك. بالك هادو c'est des faux problèmes محمد. حنا كي نحبوا ناتاكيو انسان نبداو نجبدوا له هام les arbitres يعاونوا فيه. اليوم هم راحوا ال U20، هادو ال U17 تاع l'académie. انا نقول ال président هذايا كانت عنده شجاعة وقال واش كان، بلي كذب هذا الموقع، هذا الخبر. قال لك ماشي هكذا، ماشي كما كتبوه حرفيا، غلطين quelque part. بارك الله فيك. انا واش غنقول لك؟ ربي يهديهم هذو الناس اللي راهم يخلطوا. احنا نقولوا خلوا les jeunes، دراري صغار هذو، ما تدخلوا لهمش هذو الحيله. صح. وتدخلوا لهم هذه باللي انتم نحاوكم وجابوا كدايا. هادو ولادنا، même الاخرين اللي راهم تماك c'est pas des ولاد les généraux ولا ولاد les ministres، c'est des jeunes ولاد زواوله. ولاد الشعب. ولاد الشعب، ما نكذبوش على روحنا، راهم يا تماك، ما faut pas نبريزيوهم. غدوه يجي وليد joueur un ex international يكون مليح، يقول لك ايه parce que هذا وليدو. هذه هي العقلية اللي لازم نحوها في الجزائر. un flop هاد la page محمد، parce que c'est pas la première fois اللي يعني هذه ستاد نيوز، voilà c'est la dernière fois déjà الصورة تاع زطشي كي كان في المدرجات في قطر داروها. يعني كاين بزاف les pages، هذه من بين les pages اللي داروها. هو كان في ال VIP، الناس كاملة على بالها. donc قلت لك والحاجة اللي تحيرك والحاجة اللي يتكلموا باسم اللاعبين. هذه page هذه هايلي وهايلي وهايلي اليوم لا كاع هاي على قتلتونا اصحاب les pages هذوما. قلت لك donc يتكلموا باسم اللاعبين، نحن لاعبي رديف صفاء الخميس لعبنا الاسبوع الماضي، وهو الرئيس تاع الفريق صفاء الخميس تكلم وقال لك انه كاين 10 لاعبين ال U21 طلعوهم seniors، donc باش يكملوا اللاعبين تاع ال U21 طلعوا هذوما تاع الاكاديميه، وكانوا متفاهمين من الاول. Donc راح يكون في الفايده تاعها. عبد الله بن Flop oui، parce que ستاد نيوز aussi même في ال foot féminin des fois يخرج واحد الخرجات يخلي les présidents de club و les joueuses، non exactement، non même في ال foot féminin يعطي des informations كاذبات جدا. ولكن انايا du moment que هادوما c'est l'académie تاع خميس مليانة ويلعبوا au nom de خميس مليانه، moi je donnerais يعني اقتراح انه الاكاديميات comme en France par exemple في ال football féminin، les U21، les U17، les U19 يلعبوا ال championnat féminin mais ما يتنوتاوش sans note، c'est-à-dire يلعبوا برك بصح ما يدوش ما يتكلاسون classement، يلعبوا ال championnat sans classement pour nos jeunes. c'est ce que la fédération devrait penser pour le futur، parce que هكذا من بعد واحد اللي ما عندوش اللي عنده صغار normalement ناعمه، صغار هادو. نعم. هادو normalement صغار. U17، U17 يلعبوا تاع les U19 ماشا تقدر quand même صغير 17 ans، non. Donc moi je dirais que on peut trouver des solutions، par exemple هاد les académies باش ما يقعدوش غير l'entraînement، mais يلقاو les clubs. يعطيك الصحة، U17 يقدروا يلعبوا par exemple تاع les U21 par exemple pour gagner plus d'expérience، de maturité. ويقدروا ناعمة يقسموا، قال 7 7 غير في la région تماك، قال الخميس مليانة، عين الدفله ولا هذوك في la région. يديروا فريق تاع l'académie. راهم يلعبوا même temps في les clubs هادو يتفاهموا. هذه جزائر حنا نقولوا. Parce que le meilleur entraînement، le meilleur entraînement c'est la compétition. C'est la compétition. قال لك c'est la deuxième fois la page هذه يديروا اشاعات. هاي زاد قالت نايمه. انا درت flop parce que انتم درتوا قيمة لهاد Flop لينا بعد. هذه دوكا même هكذا يشوفوا الناس يقول لك ندخل نقرا ما زادوا كذبوا. انا شوي contre، هاك زيد طلعت في la cote هنا. مسعود، لا لا، parce que كاين ناس يدير على هاد les pages، على بالك. انا نقول لك حاجه، واحد بالك انت راك artiste. لا لا، نقول لك حاجة هنا. نقول لك حاجه، لانه les pages كيما هادو اليوم كاين مشكلة واسمها خير الدين زطشي، الناس يتاكي les jeunes بزطشي. دوكا زطشي غلط، زطشي ما يزيدش، لا لا، زاد رجع روحه في la fédération. صح ماشي مليح نديروا هاد الممارسات، حنا هذا واش نحبوا نوصلوا chaque fois. حباب هذه بلي حتى دير شغل حقد باللي الناس دوك الناس خميس مليانة واش يقولوا محمد؟ Heureusement ال président هدر. Imaginez ال président ما هدرش ولا président توشاوه وقال حضر، اي راح يديروا فتنه. الدراري صغار هذو في عند الدفله c'est 17 16، والديهم راهم des milliers de kilomètres، واش يولي يقول لك؟ حنا ولادنا يخافوا، يقول لك ولادنا كش ما يصرى هكذا. لم يشوفوا ويسينياليو هاد la page. باش يعرفوا، هذا موقع ثاني، موقع.